اهلا، تفضل حسن. كي دايرة لاله فوزيه؟ بارك الله فيك، مرحبا كي بك. داير الدكتور معتوق؟ اهلا وسهلا سيدي. اسيدي بارك الله واشركم، والله العظيم الذي تقريبا واحد العام وانا كنعيط وما عندي تليفون، ما فيش، ماشي من هاد الجداد، ما بغى كاع يشد ليا، حتى اليوم عاد شد ليا الخط. مرحبا بك سيدي، مرحبا. بارك الله فيك ودي دكتور معتوق، انا في واحد المحنة ما نعاودش لك. تفضل سيدي، تفضل. دابا انا كنت درت شركة في 2009. ونط اتفقت انا والمراة، حطيت واحد 20 مليون في البنكه، واتفقت انا والمراة والدريه باش غادي نهيب لها الدار التحتانيه، ونهار ريح في التقاعد ان شاء الله في 2016، ريح تقاعد، ندير شي كويميو صغير نخدم به. ناضت ضربت لي ديك، عطيتها la carte، ضربت ديك الفلوس ديال الشركه. اييه، عطيتيها فلوس ديال الشركة باش ناسسوا شركه. اي، اللي عطيتها la carte. عطيتيها la carte ديال البنكه. البنكه، حيت انا كنسافر، كنت خدام centre ديال في الموك ديال centre وكنسافر. الوقت اللي ريحت دابا في 2016، ريحت نتريت، ملي جيت نطالع بالفلوس لقيتها ضربتها كلها، ضربت الفلوس مشات. ملي حيدت لها la carte دابا راه 5 سنين وهي نافياني، من 2016 وهي نافياني، دابا هي راه في طبقه وانا في طبقه. دابا ما عرفتش اش ندير يا دكتور، الله يجازيك بخير. عندكم شي وليدات؟ اه، عندي خمسة الوليدات. تبارك الله. دابا عطيتيها البطاقة البنكية ديالك باش تصرف للدار. اي، باش تصرف على الدار. قلت لها انت عندي شركه، صرفي على قدك. دابا كتخرج تصرف وكتخرج تحط، كتخرج 40 دركا ودوز واحد الساعة ولا ساعتين دابا تخرج 40. انا كنربح 160 180 مليون في الشهر، هي كتضرب مليون ونص في الشهر، راه عندي الوراق. انت كتخلص 160 مليون في الشهر؟ اي، كتخرج تقريبا. انت كتخلص 160 مليون في الشهر؟ ها؟ انت كتخلص 160 مليون في الشهر؟ لا، كنتخلص 160 الف. زير معايا، زير معايا، عندك 160 الف ريال في الشهر، ماشي 160 مليون. لا، 160 الف في الشهر. مزيان، وهي كتخلص، وهي كتخرج مليون ونص في الشهر. مليون ونص. مزيان، اذا كنت تاخذ من الفلوس ديال الادخار، الفلوس اللي كنتي مخبع انت للشركه. الله يرحم والديك يا دكتور. شحال كنتي مخبع ديال الفلوس؟ انا مزوق فيه. شحال كنتي مخبع الفلوس؟ دات 20 مليون. شحال انت كنتي مخبع؟ شحال كنتي مخبع الفلوس؟ 20، 20 اللي كنت حاط. داتها من غير الخدمه. هي دات 20 مليون اذا. اه، كلها خرجتها مشات. واخا، اذا قلبتي انت في الحساب ديالك لقيتي مشات 20 مليون، قلتي لها شنو هذا الشيء هذا؟ اشنو جاوباتك؟ قالت لك صيرناها. صيرنا 20 مليون. اه، قالت لك صيرناها ومشات في الصير وسميتو، دابا رانا 5 سنين وهي نافياني. ايوا، ولكن علاش نافياك؟ حيت لا la carte. ونفاتني صافي، دابا هي في appartement وانا في appartement. يعني هاجراك. هاجراني 5 سنين دابا. اه، وانت شنو الكلام ديالك في هذا الموضوع هذا؟ اش كتقول انت؟ وصابر دكتور، ما عندي ما صابر، انا صابر صافي. دابا ملي مشيت نشوف الوكاله. كيفاش صابر؟ اشرح لي. دابا مرتك ساكنة لتحت ولا ساكنة الفوق؟ ندعيها. وانت لتحت، ياك؟ هذه 5 سنين وهي هاجرك. اي، وهي هاجراني. شنو هي هاجرك؟ يعني ما كتاكلوش مجموعين؟ قالت لي خرج من بيتي، خرج من بيت نعاس، خرجتني من بيت نعاس، سدت عليا. لا، واش سدت عليا الطبقة الفوقانيه. واش كتوجد الماكله، كتقاد دارها، مقابله دارها وليداتها؟ مقابله ولادها، ما مقابلينيش انا. مقابله ولادها، وقبل كانت مقابلك انت؟ لا، ما مقابلينيش انا، ما مقابلينيش. لا، قبل كانت مقابلك. وقبل الفلوس، قبل ما تديرك الفلوس، واش كانت مقابلك؟ انا كنت داير خدام. يعني ما كانتش مقابلك حتى قبل الفلوس؟ لا، انا كنت خدام داير نجي على شهر، على 25 يوم اكثر، هذا كنجي نبات الليلة والغد ونزيد نمشي نخدم. ودابا كاين شي حاجة ماشي هي هذيك، هذا ما يمكنش. كي غدير انت تجلس 5 سنين ومرتك هاجرك وجالس مبرد مع راسك والدنيا هانيه؟ اشرح لي، كاين شي حاجة في هذا الملف ديالك. لا، ما كاين، ما كاين. داكشي اللي كاين انا كلشي مكتوب في الورقة دكتور، لا عطيتيني العنوان فين كاينين جيت لعندك. لا، اش غادي تجي عندي؟ دابا ملي كتقول لنا عليه الشيطان، اش كتقول؟ ما عرفتش شنو غدير هي. اش كتقول ملي كتقول لنا عليه الشيطان؟ المراة عليه الشيطان، جاي نتصالحوا، اجي نتسامحوا. تزيد بحال هكا، دفلت عليا، عايرتني، لقيت هاد نهار 5 في هاد الشهر لقيتها مدخله راجل للدار لداخل. ايوا، ملي لقيتيها مدخله راجل للدار، اش كدير هي والراجل في الدار؟ قالت لك حكا كيبيع ويشري معاها، هو كيبيع ويشري معاك تدخلي للدار، بيع ويشري معاها برا، ما تدخليش للدار، راه حرام تدخلي للدار، من عاد تدخلي للدار. اه، وشنو قالت لك ملي قلتي لها كتدخلي راجل للدار؟ ما دويتش معاها، دابا لحد الان ما كندويش معاها دكتور. يعني دخلت راجل للدار انت ما دويتيش معاها؟ ما دويتش معاها، ما راجل تبارك الله. ما قلت لها حتى شي حاجه. لا، راجل تبارك الله. واش غندير؟ دير لك ان شاء الله. كيفاش دير؟ لاش غتهضر؟ لاش؟ صافي، الا هاد المراة غتدخل راجل للدار، واش عاد نبقاو هنا نهضروا في التجارة ولا في حوايج اخرين؟ الا انت شتي شي حاجة ما عاجباكش. انا بغيت نستشر معاك يا دكتور، عاد نشوف واش غندير. عيطتوا لعائلتها، تجمعتوا، حاولتوا تناقشوا هذا المشكل تحلوه؟ ما عيطت لا لعائلتها لا والو. صافي، هي في الفوقي وانت هي في السفلي، وانت شي حد ما كيهضر مع شي حد. والوليدات فين جالسين، معاك ولا معاها الفوق؟ لا، جالسين معاها. جالسين معاها، وانت جالس كتنوض تخدم وتخرج تدخل دارك في الليل، صافي ما كاين حتى شي حاجه. شكون اللي كيطيب لك؟ شكون اللي كيوكلك؟ كي تدير؟ نطيب بوحدي، نصبن بوحدي، نطيب بوحدي، ناكل بوحدي. وعلاش الشريف ما درتيش المسطره ديال التطليق؟ علاش ما طلقتيش لحد الان وانت 5 سنين وانت مهجور؟ راه دابا دكتور، اسمح لي، الله يرحم لك الوالدين، رانا مرتبك بزاف. قول لي بشوية عليك. دابا ملي مشيت لهاد يومين هادي باش مشيت عند السيد اللي كتب لينا العقد. اين عقد؟ ديال الدار، ديال الهبه. على وهبتي لها الدار؟ ايوا، وهبت لها الدار تحت على حساب الشركة باش نديرو فيها البيرو. دابا ملي مشيت نشوف سميتو، لقيتها كاتبه الدار كلها، التحتانيه، السفليه وال première. وانا ملي برك التقاعد شديت واحد 19 مليون، بنيت لحد جوج طبقات فوق. دابا رانا في ال deuxième وال troisième فيها هي. دابا بنيتي انت الطبق الثالث والرابع؟ هي الثاني والثالث والرابع، هي تمام. وبغيت الحل ودي دكتور، انا مزوق فيك. لا، تبارك الله عليك. واش غندير؟ انا ما كرهتش. ودابا لا عيطنا لهاد المراة ولقيتها عامرة من جهتك، وهي كتقول لي راه كيدير وكيفعل وكيترك وما كيديرش. عندي ما عمرني هشرتها، ما عمرني عيرتها، ما عمرني قلت لها لا نوضي بالزربه ولا بركي بالزربه. يعني انت ظريف، انت زوين، انت بخير، هي اللي ما مزياناش. والله اعلم. ايوا قول لي انت. نعم. حيت هادشي راه جاتني ما راكبش، هادشي شي حاجة ماشي هي هادي. لا، ما كاين حتى شي حاجة من جهتي انا. نعيطوا لها نسولوا فيها. الوقت اللي حيدت la carte حيدت لها، انا بغيتك تعطيني الحل. لا، ما نعيطولاش نسولوا فيها. انا بغيت تعيط لها تسول فيها، ماشي مشكل، ولكن خفتها تخرجني، تبيع الدار وتخرجني للزنقه. الا عيطنا؟ اي. الا عيطنا خفتها تخرجك وتخرجك للزنقه. اي، تنجي عندك نجيب الوراق ونجي لعندك وريوني فين كاين، ونجيب الوراق كلهم اللي عندي، ندي مع عندك تقراهم، وديك الساعة قول لي اش غندير. هذيك الدار محفظه؟ لا، غير ديال سميتو، ديال عندها غير على الملكيه. الملكيه اللي شريت من عند السيد. شنو شريتي؟ الملكية عندها هي وبنتها. شنو شريتي، الارض؟ لا، غا شريت الدار فيها السفلي وال première. ودابا انت اتفقت انا ويا الدريه باش غنديروا البيرو في الشركة، ديال الشركة في الدار التحتانيه. صدقت كاتبه التحتانيه واللي فوقها وال première. هي اللي كتبات ولا انت اللي كتبتي؟ لا، انا مش الدريه اللي كتبت، انا ما قاريش يا دكتور، لا انا ولا هي ولا الام. وشكون اللي غادي يكتب؟ راه العدول اللي مشيتي عنده هو اللي كتب. اي، ولكن الدريه اللي فتات عليه. ايوا العدول راه تيكتب اللي قلت له، داكشي اللي قلت له غيديرو. داكشي اللي قالت لي الدريه دارو. ولكن الدريه راه قالت له هادشي حداك. لا، ما قالتش لي قدامي رانا هاب لي الدار التحتانيه الفوقانيه. كون قال لي نقول لي لا، الدار التحتانيه اللي غنديروا فيها البيرو. ايه، مشكلة عندك انت الشريف. ايوا، المهم داكشي علاش قلت لك انا نجمع الوراق، الله يرحم الوالدين، فين كاينين الاصوات، فين كاينه. لا لا، دابا اش هذا الملف هذا ديالك غادي تصاوب اصوات. هذا الملف ديالك خصك تمشي عند محامي الشريف. ياك؟ اييه، باش يشوف هذا الملف ديال الهبه، يشوف اولا العقار منين جا، شنو هي الوثائق اللي عندك ديال العقار اللي كيثبتوا الملكيه، ونشوفوا هذا البني اللي زدتي ديال الثالث والرابع، ونشوفوا عقد الهبة واش عقد سليم وشكون اللي دايرو، ونشوفوا الشروط ديال الهبة اللي درتي. هي خصك تعرفي ان الهبة ملي كتعطيها للزوجة راه ما بقى لك ما ترجع فيها. ياك؟ كترجع غير اللي عطيتيها لوليداتك، هي اللي ترجع فيها. ما تفسخش الهبه؟ لا، الا كان شي شرط من الشروط اللي ما توفرش يعني في ولكن انا دابا الدريه اتفقنا على الدار الثانيه، دابا راه لقيتها هاد الفوقانيه، هاد الفوقاني première هو. ايوا، دابا هادشي باش قلت لك غتمشي عند محامي باش يشوف واش كاين شي عيب اولا في ذاك العقد. الا ما كانش عيب راه العقد سليم، باش تشوف شنو غادي يكون المصير ديال ذاك الطابق الثالث والطابق الرابع اولا. ثانيا شوف المسطره ديال التطليق ديالك انت وياها، واش غادي تكملوا الزواج ديالكم ولا غادي تطلقوا ولا غادي تفارقوا. نعم، اللهم يسر. دكتور، كيتكلم على طابق ارضي واول، ثاني، ثالث، في حاله مثلا كانت ما كانش امكانية الرجوع في هذه الهبة اللي كيف قلتي حسب الشروط، بالنسبة للطابق الثالث والرابع ما فيهاش مشكل بالنسبة له. يتكلم غترميه في الزنقه، غيمشي للشارع. لا، الا تثبت بان هذاك الشيء راه ديالو اللي بناه، عاوتاني في الثالث والرابع ديالو هو اللي بنى. اما الا جات قلت له انا شي كلشي ديالي، انا اللي بنيتو، هادشي ديالي، خرج انت. راه هي عندها وثائق كتثبت بان السفلي والفوقي ديالها.